اروع اروع ما عملت نايك بصراحه، مع احترامي النايك يعني. بص يا انس، الماتيريال ده والاحساس اللي انا حاسه ده لو ما وصلش الناس هتبقى انت اللي غلطان. يعني احنا بنصور الفيديو عشان يوصل للناس. تعال بالراحه. ده قرب كده اهو المايك اهو، ده ووتر بروف. يعني ده مفيش حاجه اسمها في الشتاء نزل ميه فدخلت جوه، لا مفيش الكلام ده. تمام. تعال. وده الاسكان بتاعنا. قرب. ايوه باين باين. ده الاسكان بتاعنا وفيتنامي. تمام. ده ميرور. تعال. الفرش ده لو ما فيهوش ختم هزعل، ما ينفعش ما يبقاش فيه. تعال انا معودهم على الاختام. ادي ختم باين، اهم حاجه باين لي الحاجات دي. وادي ختم، وادي الخامه دي بتاعت الفرش دي مهمه. ليه بقى؟ وانت بتلبس الفرش ما يتلمش مع اللبس، انت فاهم الموضوع ده. وانت بتقلع الفرش ما يتبرمش معاك، لا مفيش الكلام ده معانا في الميرور ده. مفيش. تمام. مفيش. دي اسمها تفك، دي كده تفك. مفيش. هات لي بقى ايه الاختام من تحت. تعالى. وادي ختم اهو، خلاص باين اهو. بص الفخامه بجد حاجه روعه. بص هات الختم ده. ايوه ده نايك زوم. اتفقنا. تعالى بقى هات لي الالياف اللي جوه اللي احنا متفقين عليها بتاعت البكتيريا على فكره الالياف دي مش بتاعت بكتيريا بس، في معلومه هقول لك عليها مهمه قوي ودي من نايك. الالياف دي عشان البكتيريا وعشان الريحه وعشان تعمل سخونه شويه تجري الدوره الدمويه لو انت بتقف كتير. فلو انت واقف ياما هتسخن معاك شويه، هتجري الدوره الدمويه عشان الناس اللي عندها يعني ربنا يعافينا جميعا دوالي. تمام. فهو للناس اللي عندها دوالي او الناس اللي بتبرم يا عيني كعب داير على رجليها، شغل بتمشي كتير وبتقف ياما، انسى خلاص بقى. انت رايح دماغك. انت ليه مصدع؟ ليه تلبس حاجه مصدعاك وتخليك مزغلل ومش مركز؟ ليه تروح شغلك وانت شغلك 12 15 ساعه عمال يعني تبرم وعمال قارف نفسك وجايب حاجه على؟ لا يا باشا، انا اللي بقول لك والله ودي تجربه من اخوك مش ببيع. اشتري حاجه غاليه شويه، اشتري حاجه غاليه شويه. تمام. ركز معايا، تكون تستاهل ماشي وتريحك عشان دماغك يا باشا، عشان تركز في شغلك، عشان دماغك انت. تعالى انس بص، هات بقى دي. ايوه بص. تمام. ده مش ليبل يتحط ويتشال، ده ختم يا باشا. ده مش ليبل، ده ختم. ده ختم نايك زوم. تمام. بص. ايوه هات كده. بص هو واصل يا انس، مالكش دعوه بيا انا مش عايز انا اظهر، انا عايز الحاجه تبان لهم. بص دي اهي ما لقيتهاش ما تاخدوش. تمام. اتفقنا احنا على الموضوع ده ماشي. دي حته نايك محترمه. بص انس انا برضو ايه عايزين نخش تحدي مع السكيتشر بقى. بص تعالى مهم. بنشد الحبل. انا راجل سبورتيف بقى، بروح النادي بشد الحبل عشان يبقى محكم على رجلي مش هيتقطع. تعالى هات دي. شايف دي الخامه دي والله العظيم الحاجات دي مهمه. بص الخامه بتاعت الحبل نفسها، البلاستيك ده، كل ده مهم. وكل دي حاجات انت مش هتحسها لما تلبسه. انا كان نفسي اعمل لك اعلان وانا لابسه بس مش مشكله. انا عايز بس ايه ميه بعد اذنك ثواني. خليك. ايوه. بقول لك ايه، هيطفو ولا مش هيطفو؟ هيطفو ولا مش هيطفو؟ ما تكسفنيش ربنا يستر والله العظيم ما حطيته ناشف اهو ناشف. تعالى انس. لانش ده مش هسميه نايك زوم، ده هنسميه مع بعض كده بينا وبين بعض اللانش. تيجي تقول لي انا عايز اللانش ده بقى تاخده بقى وتطلع على ايه بقى؟ على البحر على طول، تمشي على البحر على طول، تمشي على الميه وتفتكرني وانت ماشي على الميه. بس هو تعمل كده بجد وانت ما بتعرفش تعوم ماشي. تعال. في بقى حاجه مهمه جدا اللي انا متعود عليها، الميزان فين؟ هات لي الميزان يا انس. ولا بيشرب الميه ولا اي حاجه. هات. تعالى انس. كام جرام؟ 250. ده 250. طب انا مش هتحداك، سيبها على الله. تعالى. ده 320 جرام، 322 جرام. بس بامانه قسما بالله انت هتلبس في رجلك هوا. نصيحه تعالى جربه البسه في رجلك وجرب وشوف الاحساس. دي حته ميرور باينه انس، دي حته ميرور. بكام بقى الحته المحترمه دي؟ بص انا عارف ان انا مزعل الناس بتوع الميرور
ليه بقى؟ بص انا قايل لك قبل كده القطفه اللي في المكان بتبقى الميرور. يعني هو ممكن يبيع كل الشغل ويحط شويه ميرور عنده يحطهم يبيعهم، كل الناس فاهمه وعارفه ان بيوصل ل 2000 ونص، وناس جت قالت لي احنا جايبين ميرور ب 2000 ونص وبتلاته. تمام يا باشا، جاهز؟ جاهز يا باشا؟ ماشي ب 1650. 1650. اوعى تستغليها، بس اوعى تشغل دماغك وتقول غاليه، اوعى تعمل كده، اوعى. لقيتها يا باشا اغلى تعالالي، لقيت ان انا ارخص واحد تعالالي، لقيتها ارخص من كده عند اي حد مع احترامي لاي حد مش هتلاقيها، هات انت اول. واديني كشفت لك اوراق عشان ما تروحش تشتري حاجه مبهمه انت مش عارف هي، يقول لك 3 تشتريها، يقول لك 4 تشتريها، يقول لك 2000 ونص تشتريها، يقول لك 2000 جنيه تشتريها، انت مش عارف، انت مبهم. انا دلوقتي كشفت لك السوق صح؟ حصل مني ولا ما حصلش؟ كشفت لك السوق وكشفت لك الدنيا، وممكن اكون غلست على ناس كتير مع احترامي للناس الكتير على دماغي، والله ما تزعلوش مني، ده شغل يا جماعه ما حدش يزعل. تمام؟ دي 1650. تدخل تقول لي مش عايز النايك زوم بقى، ادخل قول لي فين اللانش على طول، تخش على اللانش على طول. سنتر المصطفى، اسكندريه، خورشيد، شارع السوق، كوبري ال 30، شارع ورشه الحاج نبيل. السلام عليكم.